السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ لو مهتم بالجديد والمفيد في عالم التطبيقات اشترك في القناة وفعل زر الجرس عشان يوصلك كل ما هو جديد ومفيد في عالم التطبيقات. اشتراكك في القناة وتفعيلك لزر الجرس واشتراكك في عضوية مميزة بيخلينا نقدر نساعدك ونرد على كل الأسئلة والاستفسارات بتاعتكم حول التطبيقات وعالم التطبيقات. عايزين تعرفوا التطبيق ده بيعمل ايه، التطبيق ده فايدته ايه، التطبيق ده بيشتغل ازاي، التطبيق ده حقيقي، التطبيق ده فيه ميزة معينة بتدوروا عليها مش قادرين توصلوا لها، عارفين ان الميزة دي موجودة في التطبيق. كل ده بنقدر نعرفه لكم من خلال الفيديو شرح مفصل ومبسط للتطبيق ومميزاته وعيوبه وازاي بيشتغل وازاي بتشترك عليه وازاي بتلغي الاشتراك وكل حاجة عن التطبيق. طبعا ده بيتطلب مننا وقت وجهد، بالاضافة كمان ان احنا بنعرفكم التطبيقات الجديدة اللي جوجل بلاي بتنزلها واللي بتسهل على الناس حياتها وتخلي الناس حياتها بشكل افضل وبشكل اسرع. النهارده ان شاء الله مع شرح تطبيق جديد هو اسمه سكرين ميرورينج تي في كاست. التطبيق ده مساحته 10 ميجا محمله اكتر من 5 مليون شخص. التطبيق ده تطبيق خاص بتوصيل الهاتف بتاعك للتلفزيون، ان انت تشاهد على التلفزيون بتاعك اي حاجة على الموبايل، سواء بقى صور، سواء مقاطع فيديو، سواء تشغيل اغاني ومقاطع صوتية، سواء تلعب العاب وعايز تشوفها بحجم كبير. فانت بتقدر تستخدم التطبيق ده. من خلال التطبيق ده انت بتحمله على الموبايل بتاعك وعلى التلفزيون. طبعا لازم يكون التلفزيون بتاعك سمارت، ولازم يكون التلفزيون بتاعك متوصل بنفس شبكة الواي فاي بتاعة الموبايل. من خلال الموضوع ده بتقدر ان انت اي حاجة تفتحها على الموبايل بتقدر ان انت تفتحها على بتقدر ان انت تشوفها على التلفزيون. كمان بتقدر ان انت تعمل الموبايل بتاعك كريموت للتلفزيون، بشرط برضو انه يكون التلفزيون متوصل بنفس شبكة الواي فاي اللي متوصل بيها الموبايل. تقدر ان انت تنقل تغير القنوات، تعلي الصوت، توطي الصوت، تعمل اي حاجة انت عايزها. التطبيق ده بيكون متوافق مع مع تلفزيونات كتيرة زي سامسونج، زي ال جي، زي تي سي ال، زي فاير تي في، زي في زون. كل التلفزيونات دي بيكون التطبيق متوافق معاها ويقدر ان هو يشتغل معاها. ده كده الغرض من التطبيق وده فايدة التطبيق. مشكلة التطبيق ان هو بيتضمن اعلانات بيطلب منك الاشتراك وشراء التطبيق، بالاضافة ان التطبيق التقييم العام بتاعه 3 نجوم. وطبعا التطبيقات اللي بيكون التقييم العام بتاعها اقل من 4 نجوم دي انا ما برشحش حد ان هو يحملها ولا يتعامل معاها، لان بتكون عيوبها اكتر من مميزاتها. ده كده الغرض والمميزات والعيوب بتوع التطبيق. لو عجبك شرح التطبيق يا ريت تدوس لايك للفيديو. لو عايز شرح التطبيق معين يا ريت تسيب لي في كومنت. لو اكتشفت ميزه او عيب للتطبيق في اي تحديث من التحديثات القادمه اكتبها في تعليقات الفيديو. بمناسبه لو اكتشفت ميزه او عيب اكتبها في تعليقات الفيديو، فده دايما تنوه بناء عليه في كل فيديو، علشان لو اي حد شاهد الفيديو وحمل التطبيق ولقى في حاجه مختلفه اكتبها في التعليقات. واحنا دايما بنثبت التعليقات بتاعت الناس سواء الايجابيه او السلبيه. الكلام ده بنقوله ليه؟ بنقوله عشان بعض الناس اللي بتخش تشوف الفيديوهات الموجوده على القناه، بالذات الفيديوهات اللي بقالها فتره طويله، تقول لك انتوا ليه مش شايلين كل الحاجات الايجابيه وليه مش شايلين كل الحاجات السلبيه. ده ببساطه لان وقت شرح التطبيق ونزول الفيديو ما كانتش الحاجات دي موجوده، اما لو انت شاهدت الفيديو بعد نزوله بيوم، بيومين، باسبوع، بشهر، هتلاقي كل الحاجات اللي انا قايلها عن التطبيق هي اللي موجوده في التطبيق بالظبط. شكرا، سلام عليكم.